إذا أنا وأنتوا بنتفرج دلوقتي على بطولة شيكاغو برو اللي شارك فيها كابتن حسن مصطفى، كابتن محمد فودة، ومن أبرز المشاركين كابتن سرحان نضال من فلسطين. يعني اتبسطت لما سمعت إن في حد من فلسطين أخ لينا يعني شارك فيها. ده العرض توب فور. كان اللي بينافس جامد كابتن محمد فودة، والله مش عارف انطق اسمه، فلاديسلاف، ده من اوكرانيا، كان مشارك باسم الامارات. كابتن محمد فودة دايما يعني اللي متابع هيعرف ان هو عضلات الباك عنده مش اقوى حاجة، لكن من الواضح دلوقتي ان عضلات الباك اتغيرت وبقت في حتة تانية، بقت حاجة تانية. مؤخرا برضو اللي متابع هاني رامبود كان السبونسر بتاع فودة وكان المدرب بتاعه، بس هو يعني واحد زي هاني رامبود هو شبعان ميداليات. ده فودة كان محتاج لمدرب تاني عنده شغف، عايز يثبت نفسه وعايز يعمل اسمه من خلاله، اكيد من خلال ان هم ينجحوا مع بعض. انا مش عارف ايه الحركه الغريبه اللي هو عملها في الوضعيه دي، خد الوضع بشكل غريب جدا، وضع الباكلات سبريد خده بشكل غريب جدا، والبوزنج بحاجه هو متنشن زياده اظن، لكن هو عملاق مخيف ما شاء الله. كابتن حسن مصطفى هتلاقيه في دوامه دايما بيجي بكونديشن اقل من اللي هو يعني المفروض يكون فيه، اقل من المشاركه رغم من البطولات اللي ممكن بيشارك فيها، يعني بطولات مستوى متواضع، الناس اللي فيها مش معروفين قوي، مش مشهورين. فمعرفش ليه دايما جسمه بيجي حابس كمية مية مش طبيعية، كونديشن مش طبيعي، كونديشن ما ينفعش تشارك فيه في بطولة كبيرة زي كده. والف مبروك لكابتن محمد فودة، هو كده ضمن التأهيل بتاعه لمستر اولمبيا 2024. ان شاء الله ربنا يوفقه ويجي بمستوى اقوى من كده، لانه مستر اولمبيا صعبة جدا السنة دي بالمشاركين اللي هيشاركوا فيها. قولوا لي توقعاتكم، ما تنسوش تكتبوا لي رأيكم في الكومنتات، ولو انت لسه مش مشترك على القناة يا ريت تشترك وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد.